سلام les filles، j'espère que راكم كامل ملاح. اليوم راح ندير لكم poulet mariné. كنت déjà درت معاكم الخبز في la vidéo الاولاني، وهذا الجزء الثاني. Poulet mariné هذا يا البنات grave بنين. بلا ما نطول عليكم نروحوا طريقه التحضير. هنايا شريت قيس 20 mille صدر تاع دجاج، كنت شريته وقطعته هكذا des carrés صغار. نديرو في récipient، نديرو الزيت ونزيدو نديرو ثاني طوماطيش كبيرة مغرف، ونديرو la moutarde مغرف كبيرة ثاني، ونديرو الرند، نديرو الخل، تقدري ديري القارص. وهنا les épices يا البنات راهي la liste طويله، راني كتبتها لكم هنايا في le côté باش هكذا تدو كامل المكونات. كي نكملو نديرو كامل المكونات تاوعنا نميكسيوهم. هذا ال marinade ديال البنات غير جربوها، بنينه بنينه هايلة. نديرو ال poulet تاعنا ونخلطوه مليح مع ال marinade تاعنا. راني حطيت لكم كامل الوصفة في اليوتيوب عندي، اذا حبيتوا مرحبا بكم. راني حطيت لكم يعني الاسم تاع القناة تاعي، ولا تدخلوا في ال profil تلقاو تدخلوا directement عندي. هنايا شوفوا البنات، بعد ما خليتها ريحت لي واحد السويعه هكذاك، تقدروا تخلوها تريح اكثر. اذا شفتوا ما درت والو في المقله، نديروها تتقلى ومن بعد نزيد لها شوية للفرن ونخلوها طيب بعقلها. نبقى هكا خطره على خطره نبقى نقلب فيها حتى هذاك الدجاج يطيب لي مليح. هذا هو الخبز اللي درته déjà معاكم البنات، غير جربوه وما كمش رايحين تندموا. وهذه هي بعد ما طاب لي الدجاج تاعي، شوفوا راه يبان بنين مليح. الرمضان تعمروه. اذا حبيتوا تقدروا ديروا خبز صغير. هنا عندي les frites، fromage blanc و fromage تاع ساندويتش. كنت درت déjà الفرماج، نديرو شلاضه ونزيدو نديرو شوية تاع les frites ونديرو الفرماج تاع ال sandwich، ال marinade وحبه طوماطيش. هذا ما كان، تقدري ديري واش حبيتي داخل. حبيتي تصغري الخبزة وتعمريهم مليح كيما تحبي. هذه هي الوصفة تاعنا تاع اليوم البنات. نتمنى تجربوا ال marinade، يعني poulet mariné بزاف هايل، ونتمنى تجوا عندي la chaîne تلقاو بزاف des recettes. سلام.